وهاتها من الشبكه، هاتها من الشبكه. كده جدا بالنسبه لنادي الزمالك. كور تترفع بقى بتلف وعرضيه وجمال عبد الحميد جوه جول. يا خبر ابيض، لسه بقول لحضراتكم من منطقه جميله جدا بالنسبه لنادي الزمالك. احلى المناطق اللي يترفع فيها كور بتلف ما بين السته وما بين ضربه الجزاء. تلف الكوره لما يكون في هيدرز يبقى في كلام تاني خالص. يا سلام يا جمال، جميله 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 من جمال عبد الحميد، ورفعه متقنه جدا من اشرف قاسم. وشوفوا حضراتكم ازاي الكوره بتلف في المنطقه الحساسه بين ضربه الجزاء وبين السته، ونط جمال بخبرته ويلعب كوره بدماغه جميله جميله. كان مشاركه فيها شريف رياض. انها انا كنت قلت باقي 5 دقايق، باقي 9 دقايق على انتهاء المباراه. واشرف قاسم على طول بالعرض وجمال عبد الحميد وبدماغه وجوه جول، جوه جول جمال عبد الحميد في الدقيقه 35 من الشوط الثاني. جمال عبد الحميد اللي نزل الشوط الثاني، لسه انا بقول الجيم واخد شكل الاوفرات، وجمال عبد الحميد فعلا بيستنى الكوره بتاعت اشرف قاسم، واهو مستني ومأخر نفسه وناطط عالي ومميز جدا بضربات الراس وبيحطها بدماغه على بقيه اللعيبه بتوع القناه كلهم موجودين جوه، وجمال وجوه جول، جوه جول، جوه جول جمال عبد الحميد. يا واد يا جمال يا جمال يا جمال يا لعيب. كوره جميله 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 ومنطقه خطره خطره خطره، وجمال عبد الحميد يلقط الكوره على طول. ضربه ركنيه لصالح نادي الزمالك. هنشوفها مره ثانيه، او مصطفى ابراهيم بيطير فيها وكان بيشترك معاه عاطف عبد العزيز، والضربه الركنيه بتتلعب بسرعه وجول وجول جول جمال عبد الحميد. لسه بقول الخبره، ولسه وبيسجد لله شاكرا، لسه بقول ورايح للجمهور يحييه. جمال عبد الحميد بيوقع على الهدف الثاني، جمال عبد الحميد بيوقع على الهدف الثاني للزمالك. جمال عبد الحميد يعني بنقول مرة تانية وادي الجماهير ان كرة القدم بالعطاء ومش بالسن، بالجهد. وجمال عبد الحميد ويشوط جمال، يباغت خالد مصطفى بتصويبه من 30 ياردة. هنشوفها مع بعض اهو. الكل متوقع ان هو هيمرر وسابوه، واول مره يشوط جمال حميد قنبله من قوتها خبط 12. التغطيه المناسبه في الوقت المناسب، وطلع كوره جول اكيد. وطارق يحيى بيلعبها عرضيه وجول، جول جمال عبد الحميد يجيب الجول الثالث. عماد عبد اللطيف، ايمن يونس، هنلاعب لواحد، طارق يحيى، جمال عبد الحميد الجول الثالث، الجول الثالث جمال عبد الحميد. انما 3-4 نقلات. شوف اللي اهي، شوف طارق يحيى بيديها وبيخش جمال اهو، جمال اهو بيعدلها لنفسه بدماغه وبيلعبها على شمال محمد يونس. الجول الثالث للزمالك. 35 طارق يحيى وجمال عبد الله. جمال عبد الله جنة على شمال احمد شوبير جوه جول، بيجيب الجول الاول لنادي الزمالك. نتيجه الان تقدم الزمالك بهدف بلا شيء. جمال عبد الله حطها برجله اليمين على شمال احمد شوبير، قويه، هنشوف حته موجوده، ودخل جمال عبد الله قويه على شمال شوبير جوه جول. وعلاء فوزي وهاتوا خد، انما سيد يوسف جمال عبد الحميد جوه جول الجول الاول لنادي الزمالك. جمال عبد الحميد يخطف جول للزمالك. وقبل نهاية المباراة ب5 دقائق سجل أيمن يونس الهدف الرابع للزمالك.
بيلعبها بيمينه جمال، على يمينه جمال الى حماده. حماده لسه بيرقص وبينقلها صغيره لرضا. رضا عبد ونقلها رضا. رضا لعبها حلوه قوي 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 واتحطت. رضا لعبها حلو قوي، وهي هنشوف الاعاده. جمال يحطها بالهيدز اهي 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 اهي. خد بالك بقى رضا بيعمل ايه اهو. رضا اهي هوبا ياي لمجدي امام 28 سنه. مجدي اتخطف منه وياخدها جمال عبد الحميد، وماشي جمال وبيلعبها وترجع لجمال وبيرقص وبيحط جول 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 جول. جمال عبد الحميد، جمال عبد الحميد، ويفوت من عادل عبد المنعم جمال عبد الحميد ويجيب الجول الاول لنادي الزمالك. جمال عبد الحميد بعد نص ساعه يجيب الجول الاول لنادي الزمالك. رجعت من السيد وياخدها جمال ويفوت من عادل ويحطها جوه الجول. هيخرج اينو وينزل محمد فؤاد. اينو اول تغيير، ثاني تغيير للمصري. هيخرج اينو ونزل محمد فؤاد. اينو كان بيلعب في خط الوسط ومحمد فؤاد لابس 13. محمد فؤاد عيد واتسنطرت الكوره، فاول للمصري. انما الجول ده هيخلي الربع ساعه اللي فاضله دي نار، والجمهور الزمالك ابتدى يصحى. وحسام رمزي مصطفى، والناحيه الثانيه جمال، الناحيه الثانيه جمال لعبها الجمال فعلا. جمال هو جول هو جول هو جول، ومن تحته جول جول جول. النقطة إذا وصلنا بالنادي الأخير خد فرق بسيط. لنجوي ياخدها ناصر محمد علي وجمال وشوط جول. اول هدف لمصر، كوره جميله ملعوبه من ناصر محمد علي لجمال عبد الحميد، يحطها قنبله على يمين الجول لتتقدم مصر بهدف جميل لجمال عبد الحميد بعد حوالي 9 دقائق. جمال عبد الحميد بعد 9 دقائق يحط هدية العيد اليوم بهدف جميل جميل، ما عطاش فرصة للدفاع ولا جول كيبر. ودي بعثة مصر الكبيرة اهي اللي حازوا على النهارده في ماتشين وامبارح اتلعبوا 7 ماتشات. رضا عبد العال لعبها طويله، احمد رمزي لجمال عبد الحميد. جمال هو جول، جمال هو جول وجول وجول وجول. جمال عبد الحميد هو وجول وجول. يبقى 1-0 للزمالك لسه بعد دقيقتين بالظبط من الشوط الثاني، يعني دقيقه 47 من المباراه او الدقيقه الثانيه من الشوط الثاني. جمال عبد الحميد بيجيب الجول اهو. متابعي هاتم الشبكة، أهلا بكم في فيديو جديد معانا. جمال عبد الحميد مين فينا ما يعرفش أسطورة منتخب مصر، واللي لعب في أندية الأهلي والزمالك قطبي الكرة المصرية في أواخر القرن الماضي. كان واحد من أهم اللاعبين اللي أمتعوا الجماهير الكروية في هذه الفترة المهمة من تاريخ مصر. جمال عبد الحميد اتغنت له او كانوا بيرددوا له جزء من اغنيه احمد عدويه الشهيره، وقالوا له جماهير النادي الزمالك النادي الاهلي لما انتقل للزمالك وكان في اول مباراه سجل هدف 100 عقبه الوحيد في ابناء الجزيره، قالوا له نعلمك ضرب النبله اول ما تحدف ترمينا، نعلمك حق الطبله تلف وتدق علينا. ولما انتقل الى نادي الزمالك في ذلك الوقت اسهم في انجازات كثيره جدا لنادي الزمالك، وساعد الفريق الابيض في تحقيق 10 بطولات. كانت 4 بطولات دوري، بطوله كاس مصر، 3 بطولات افريقيا، بطوله لكاس السوبر الافريقي، وكاس الافرو الاسيويه في عام 1987. جمال عبد الحميد كان واحدا من الذين امتعوا جماهير الكره في ذلك الوقت، وكان عليه اثار الجدل عندما انتقل من احد قطبي الكره المصريه الى القطب الاخر. وده هذا الموضوع اتكرر كتير جدا وشفناه لما حد بيروح من الاهلي للزمالك ومن الزمالك للاهلي
وده مش هنطول عليكم زي ما انتم شفتوا الفيديو الجميل والممتع، وكان اهداف ولا اروع اهداف ربما لم تروها من قبل الا من خلال هاتها من الشبكه. تابعونا في الجديد وهتلاقوا كل ما يسر اعينكم وما يمتعكم من كرة زمان عندنا وبس. استنونا في مفاجآت اكتر واكتر ملهاش نهاية على هاتها من الشبكة. كرة زمان عندنا وبس، حاجتنا حصرية ومش هتلاقيها عند حد تاني. وهاتها من الشبكة، هاتها من الشبكة.